السلام عليكم خوتي وخواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ هانين مهنين وليداتكم؟ معز عليكم، عواشركم مبروكه. اليوم شحال في الشهر في العريب؟ اليوم شحال في الشهر؟ اليوم 26 شهر 6 2023. هذا الفيديو خوتي كندير لكم الاصلاحات ديال الدار قبل وبعد. هنا كتبان لكم الضوايه خوتي، راه الضوايه شفتوها، راه كتبان لكم الضوايه هنايا، وراه الشراجم عاد درتهم، راه الماء مطلعاه من الفوق. الضوايه راك دايرة داك الزرق الابيض كينقزوا عليا، يعني السطاح وداك الشيء الدراري، المهم ما علينا. هانتوما الدار كلها كتسيل بالماء، هاد الشقوقه كلها الدار كتسيل بالماء باش تعرفوا. هانتوما الدار قبل، عاد نجيكم بعد. غير باش انا حتى نوريكم عاد نهضر معاكم. هادشي كله كيسيل بالماء حيت انا في السطح. انا راه كدرت الغدا للبناي، حتى هذا راه فيديو جمعت هنا وهنا وباش. ها انتم الضاله، شفتوا الضاله اللي درت؟ ها الضاله درتها باش ما يبقاوش ينقزوا عليا. شا خوتي، ها الضاله، ها هي، ها الضاله درت الضاله، سديت عليا الدار واخا عليا الصهد، وحليت شراجمات هنا، درت 3 شراجم. غنعاود نبارطاجي معكم البيت اللي صايبت في الدروج اللي تصاوبته، البيت الصغيور، وغنوريكم السطح اللي صاوبت السطح ديالي بوحدو. هذاك السطح، ديك البلاصة، ديك الشق هذاك راه كله شق، مني كانوا كيصلحوا بالداك الهيلتي وداك الشيء، الدار تشقات على النص، ولات الشتا كتصب كتهبط عليا. ها انتم راه كنوريكم، ها انتم باش ما تقولوش العبديه راه كذبات عليكم ولا هادي ولا، انا كنوريكم كل شيء. دابا هادشي كله مولات الدار قالت لولد خوها، لولد خوها قالت ليه عطي الزايره فلوسها، انا مزوقه فيك لما عطي الزايره فلوسها. راه هضرات مع ولد خوها، التقليد كيبقى على ولد خوها وبنت خوها اللي كتشد الفلوس. انا شوف انا هادشي انا راه باقي هما ما هضروش في هادشي، ما علينا، هضرت معاه غير هو، من بعد نقول لكم اش قال ليا. انا هانتوما كتشوفوا ها الحديد كلشي رزق وليداتي، هذا رزق وليداتي. بالعاود لا غنمشي نشري ساروت ولا نمشي نقلب، قلت انا كنخلص 28000 ريال وساكنه وصالحه الدار فين سكنت. مولات الدار قالت لي صلحيها، علاش كتعطي عليا؟ غتصدموا غتشوفوا بزاف د الحوايج. غير سجلت الفيديوهات وباقي عندي شي فيديوهات. البيت انا ناعسه مع ولادي وهو كيقطر، عاد تقولي ما كنلعب ديما مشيت نقلب على الكرا ما لقيتوش، ما لقيتش كرا، الكرا ما لقيتوش، عييت ما نقلب، كاين الرهينه ولا ساروت صافي. ها انتم ال potager اللي كان، ها تشوفوا ال potager اللي كان حدو فيه لافابو صافي، شي لافابو اللي كان فيه لافابو فقط، وهذه كنت درتها انايا حاطه على الفران. الفيديو راه غيجيكم، غديري عرض يا كريم، هاد الفيديو خوتي غيجيكم بزاف، غندير لكم عرض، غنوريكم من بعد ومن قبل. ما قداش نهضر معاكم، ربي هو اللي عالم بيا، قسما ما حلال ليا لا عيد لا والو، ما نكذبش عليكم، ما صراحة الله هي هادي. شفتوا هادشي راه كاع ما حسبتو لي، هادشي كله طيحته، هادشي هذا كنت درت انا داكشي حيدتو، هذا ما دخلتو كاع عليهم باش تعرفوا. ها انتم هذاك الفاخر انا كنوري، هذا راه كان فيديو كنوريكم في نفس الوقت، فهمتوني؟ ها هي الكوزينة، شفتوها؟ هذه هي الكوزينة، ها لافابو، هاد الجهة الاخرى انا اللي صايبتها، ودرت هنا خشبه، شفتوها؟ شفتوها؟ درت خشبه ودرت ماكينة تصوير، فين نجي ماكينة، هادشي كله دورته انا. راه دابا شوفوا الثلاجة راه حدا الطواليط حاشاكم، هادشي كله راه شوه ما بقاش في الجزء الثاني ما غتلقاوش هادشي. شوفوا الجليج كحل، هادشي اللي كحل، وهادشي كله ما حسبتوش عليهم، هادشي كله حسبت عليهم الى الاخر، الاول اقسم بالله ما حسبتو عليهم. انا راه كنبان لكم وجهي في الفران، شتي دابا في هذيك البلاصة اللي فيها الثلاجة، الشرجم ديال بيت النعاس كله عاود داكشي كله طيحتو عاودتو صايبتو. ها نتوما كي كان الحمام ديما كنرقعو كتصب عليا الشتا، شفتوه هادشي الحمام حاشاكم طوالة الحمام كيصب عليا الشتا كتدخل عليا من الفوق، الحيوطه ديال السطحان وداكشي الماء كيهبط، حاشاك انت جالس الشتا كطيح عليك. شفتو خوتي؟ ها نتوما، ها نتوما هنا كنت كنبريكولي، ها كنبريكولي، ها نتوما شفتو هنا كنت كنبريكولي في الدار. ها نتوما شوفوا الدار كي دايرة، ها نتوما ها والمياهات، ودابا نتوما غتشهدوا بالحق. ها نتوما، ها نتوما شفتو. ها انتم، ها انتم. ها انتم راه باقي داك النص كله. مني صلحت كلشي وبقات الماء كتهبط، وعيطت لها الحاجة كاين وكاين، قالت يا بنيتي صلحي وفلوسك بنيتي عندي، ما تسمحيش لي ديت لك درهم، وانا ماشي بنت الكلاب، انا ماشي، انا كنتيق. وهذا هو ال potager وعاد زدت فيه انا. ها انتم شفتوا، ها انتم دابا شوفوا مزيان. هنا القادوس ديال السطح كيكب عليا انا في الدار، كيهبط ليا للدار كاملة القادوس ديال السطح. شوفوا الخيوط ديال الضو مدوزينهم بالتليفون. شوفوا هنا الروينه في العوينة. شوفوا خوتي هنا الخيوط ديال الضو دايزين بالتليفون، بالخيط ديال التليفون. مني كنخدم الماكينة ولا شي حاجة كيتفرقع الضو. هانتوما غتشوفوا مزيان معايا. دابا هاد الخيوط ديال الضو غير سارقين الضو، الضو ما كاينش في الدار، الضو الماء ما فيهاش. عقلوا على دخلت الكوزينة والقادوس اللي كان هنا راه ما بقاش، دخلت كلشي عاود. ها انتم شفتوا البوله كي دايرة، البوله ها انتم الخيط من جاي. شفتوا اخوتي، غير داكشي كله ما عندهمش خيوطه ديال الضو، الكابلات ديال الضو لا. ها انتم كي دايز داكشي. ها انتم القادوس دابا السطح مني كيهبط الماء للدار في السطح، القادوس كيخوي عندي في الدار، القادوس كيخوي عندي انا في الدار، القادوس كيخوي عندي في الدار. الماء كيبات لي كل وانا فايقه انا والراجل كنكرطو في الماء، الدار كلها كتفيض علينا بالماء. اضطريت خرجت القوادس، عاودت السراسين ديال القوادس كاملين خرجتهم من الزنقة باش ما يبقاش عندي هذا المشكل في الدار. ها انتم هنا ما كاينش الضو، غير سارقين الضو. ها انتم، ها انتم هنا راه دايرة ال bricole الشرجم كيهبط بالماء. ها انتم، ها انتم داكشي كله كيهبط بالماء، داكشي كله كيهبط بالماء. شفتوا هادشي كله كيهبط بالماء. شفتوا ولا ما شفتوش؟ حتى الشراجم، الشراجم راه درتهم ديال الالومنيوم على الماء اللي كان كيدخل ليا من الشراجم قدام. دابا تشوفوهم. والشراجم قدام حتى هو صوبتهم انا، حيتاش ملي دخلت للدار ما فيهاش شراجم. هاد الشراجم حيدته باش درت الكوزينة هنا، دورتها. من بعد غتشوفوا الكوزينة كي درت ليها. هاد الشراجم ديال بيت النعاس كيصد هنا وكيهبط بالماء. ها واش نقول، الله ياخذ حقي في هاد العواشر وهاد العشر ايام الاخرى ديال العيد الكبير، الله ياخذ حقي. هادشي اللي غنقول لكم. هاد الكوزينة هي تا انا صوبتها، هادي راه ما كانتش هكا، انا اللي سكت فيها غير البانيو ديال البوط ديال لافابو فقط، ودورت شوية باش نتوسع. هنا كنوريكم في بلاصة الثلاجة غندير الكوزينة ال potager زعما وداكشي كي حتى غتشوفوه من بعد. انا بغيت نوريكم الحيط كيقطر على الثلاجة من اللور، ساعة ما شديت مزيان. نوريكم الحيط كي كيهبط الماء عليا. هاد الشرجم كلشي كيهبط ليا بالماء، كلشي كيهبط بالماء. علاش؟ حيتاش هاد الدار بناوها سرقه، هاد الدار كتسطاح، بناوه سرقه. هاد الدار اللي انا فيها كانت غير سطاح، ناضو بناوه بالليل، بالليل كانوا كيبنيوه هما بالليل، حيتاش كما كيقولوا هما عندهم نفوذ، كما كيقول دابا عمهم عندهم نفوذ. حنا عندنا الله سبحانه، انا الدار مرونة. شوفوا هادشي كله اللي داز عليا، الحمد لله والشكر لله، حتى حاجة ما كتبقى. انا كنوريكم راه الماء من كان كيهبط بلاصة العطريه، وكنوريكم كلشي. ها انتم القادوس، شوف دابا القوادس كلهم حيدتهم انا، حيدتهم من الدار وخرجتهم من الزنقة، فهمتوني اخوتي؟ ها انتم دابا الجليج ديال الدار اللي كان الاول كله كيتقلع كيتفرقع. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم. شوف اخوتي هادي تاهي كنت درتها انا، هادشي كله ما حسبتوش عليهم، حيدته كله، صوبته انا وحيدته. شتو ما مجلجه لا كوزينه لا والو، هانتوما كتشوفوا. اللي دابا هو كيهضر هو يعطيني فلوسي ويبوس لي راسي ويقول لي الله يرحم لك الوالدين، ولكن خليت ليه الله في هاد العواشر، وهما ثلاثة خليت ليهم الله في هاد العواشر، خليت ليهم الله. انا بغيتو، انا حقي ما غنسمحش فيه، ولكن هادوك حيتاش هو ملي تلاقيتو هاد الايامات راه تلاقيتو وقال لي ماشي تمشي عند الصحافة، سيري حتى لعند الدقتم بلا ما نهضر بزاف. قال لي الفلوس اللي مني عامين ما كنشدوهاش ديال الكرا اللي كانوا هما، بحال دابا حنا كنا نخلصوا ودخوهم في الكرا، بنت خوهم. عندي الفيديوهات ديال الجيران كاملين كنا كنخلصوهم هما ولاد خوه، ما كانوش كيعطيوهم فلوس. قال لك سرقوا لينا الذهب وسرقوا لينا وسرقوا لينا. اللي قال هو قال لك ما كيعطيناش فلوس كرا عليه هو. هنا راه الدنيا مرونة، راكم عارفين الرحيل هذا اصلاحات وداك الشيء راكم عارفين اخوتي. هانتوما شفتوا الكوزينة كي كانت، ودابا راه شوية الناس كتصلح حتى تصلح، خاصكم تشوفوا شحال هذه كي كانت. شوف شحال خربقت فيها، شحال خربقت زعما. الساعة ملي قالت لي غصلحي بنيتي ما عنديش فلوس صلحي تنعطيك صلحت. ايوا واش نقول لكم، يا راه في دار الحق حنا في دار الباطل. هادشي اللي غنقول لكم. شي ال potager جديد اش كان هذاك ديال الماكينة درتو على ود الماكينة، اما هو كان صغيور. فصلتها بحال داري، ولكن كاين الله سبحانه الواحد وحده اللي ما يساوى ولا ينام. حتى حنا مسخرين في الدنيا هادي، الدنيا هادي ما فيها والو. سعداتك فاعل الخير، كلشي كيدوزو الله سبحانه، كلشي كيدوزو الله. نرى الماعن كوزينه. الله ياخذ الحق. ها نتوما الماعن الدنيا مرونة. ها نتوما هاد الصاله ها هي بيت دابا، ها باب الدار اللي كانت شفتوها، هادي هي باب الدار حيدتها، راه كلها مفروعه واخا تبان لكم كاك مشقوقه، راه دايرة السناسل ودايره انا داكشي كله، حيتاش الموقع اللي انا فيه ما وكان الباب كيتحل عندي. شفتوا خوتي هنا حمام البيت كان فيه حمام، هذا حليت الشرجم، وهذا البيت هذا اللي كنت كان فيه حمام، الصاله كان فيه حمام. ها انتم راه حليت الشرجم تم من تفوه في الدروج، هذا راه كان حمام. شفتوا toilette كانت عندي في البيت، كانت عندي هذيك طواليت، كانت عندي طواليت اخرى في البيت. حليت داك الشرجم، هذه راه طلعت ليها، حليت شرجم هنا، ها هو شفتوا من تفوه، حليت جوج، واحد هنا وواحد هنا، ها هما جوج حليتهم باش يبقى يدخل ليا الضو للبيت، حيت هذا البيت عندي مظلام. خليت لك الله، وهذا واخا تعطيني رزقي خليت لك الله. هذيك كنت دايرها حدا الدروج باش دايرة فيها حاجة كوما مجمره وداك الشيء. انا داك مسكين القط الاول اللي كان هنا الدروج حيدتهم، الدروج هما قلبتهم حيتاش بدلت الباب ديال الحديد. شفتوا ديك العتبة اللي كانت، دابا غتشوفوا الجليجات، حيدت القوادس. الله ياخذ الحق. ها نتوما الباب اخوتي راه مفروع من التحت، كله مفروع. ها البيت ديال الصاله شفتوه، دابا ملي كنحل البيت كتسد الصاله، والصاله مظلمة، حيدتها ودرتها صاله مفتوحة. ريم سدي داك الشجرة تكون noir. والباب زعما فهمتوني، خصني ضروري ندير الباب تحديد. انا بلا ما نهضر معكم راه حميد شاف فين ساكنة وشاف كلشي. دابا الباب كيتحل داخل، دابا وليت كنحل الباب برا باش ما يداش. ها انتم شفتوا باش ما يشدش ليا زعما ال espace في هذا. ملي كتحل باب الدار كتحل. دابا خرجت باب الدار برا باش ما يبقاش عندي داك المشكل. ها الباب ديال البيت ديال الصاله، دابا الصاله ولات مفتوحة، درت ليها القبص وكلشي، حتى تشوفوا كلشي. داكشي كله اللي مغطياه داك كله مشقوق. انا فاش درت القبص درتو هنا ودرتو في الصاله، دوك في الكونوارات بجوج. عاش الملك ديما الراية في القلب. هانتوما سيمبا مسكين هذا. ها نتوما هنايا شفتوا باش درت البوله وباش صوبت tuyau تريسيان. شوفوا داكشي اللي شديت، دوك الشق اللي كان في الدار كيهبط منه الماء. شفتوا ال bricole اللي دار ليا الراجل في الحيط هنايا. شفتوا هنا راه الماء كيدخل عندي من هنايا. دابا ديك الدار شي 3 المرات تعاودات. شفتوها؟ ها نتوما الماء، شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ الشراجم عاد لصقتهم هنايا. ها نتوما الطواليط، شفتوها؟ شفتوها كلها تعاودات. شوف باش مدوزين الماء، شوف باش مدوزين الماء، حتى الدار ما فيهاش الماء قلت لكم. والضو هذه الكوزينة ماشي الطواليط، الكوزينة. شوفوا باش مدوزين بلاتي، باش تشوفوا باش مدوزين. او شوفوا وهي الراجل ما يقلب البناي على الخيوط ما لقاهمش، ما لقاش خيوط من جايين. حنا لحد الان ما عرفناش خيوط من جايين، كنخلص مع الدراري وصافي. ها انتم شفتوا الدار كلها تعاودات. ها انتم شوفوا الماء من كان كيدخل. شوفوا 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 شوفوا، ها شفتوا، ها انتم شفتوا، ها انتم كوزيت شويك وطحت عليا هذاك الحيط، كوطاح عليا، كوطحت للزنقه، شي كوزيت شويك وطحت للزنقه. ها انتم شوفوا خوتي، شفتوا، ها شوفوا دابا حكموا نتوما، حكموا، ما عنديش فين نمشي. مولات الدار كتيسكني نعطيك بنيتي فلوسك، وروني اش غندير، قولوا لي اش غندير وما عنديش فين نمشي. وكتعرفوا الرباط غالي، انا قلت لكم الرباط لما كان سالو الرهينه ما عندكش فين تمشي. دابا قال لي شي 4 ايام دابا ولا 5 ايام اللي جهدك ديري، الدار غتخويها وما غدي تا ريال. الناس اللي كيسولوني شنو درتي، ها نتوما شفتوا الحيط داكشي كله كان الماء كيهبط عليا، كيدخل ليا الماء كامل ديما، ما تقدرش فين الدور. والشراجم حيد، راه 2 شراجم درت، الاولين كاع ما حسبتهم ديال الخشب. ها انتم شوفوا الخيط، شوفوا الخيط اخوتي، شفتوا عمركم شفتوا الخيط ديال الضو؟ شوفوا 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 باش مدوزين الخيوط. ها انتم ها شوفوا دابا انتم شوفوا بعينيكم، انا ما غنقول لكم والو، شوفوا حكموا. الدار درتها داري وربي شاهد على الطعام اللي كليت مع مولات الدار، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله. انا بغيتهم يتلاو بالمرض اللي ما يلقاوش ليه الدواء. 3 هما، 3 هنا كنت دايرة prise كيتحل، على ود كنخاف على الماء اللي كيدخل ليا من السطح. شو خوتي كنت دايرة prise دوك اللي كيتحلوا باش ما يدخلش ليا الماء، راه كيبان لكم الماء تما. شتو دايرة دوك البريزات. ها انا كنوريكم على السلعة وعلى داكشي ديال السيمه وداك التخربيق. ريم درتي الجليشه وصورتي الجليشه. شوفوا ها انتم شوفوا، ها انتم شوفوا، كنوريكم الطابله. شوفوا الطابله، شفتوها اللي حيدت، الطابله اللي حيدت، شفتوها خوتي؟ ها الطابله اللي حيدت، كنبين لكم الطابله غير محطوطة، الطابله كانت محطوطة. ها شفتوها اللي كانت، هاد lavabo هو اللي كان تما بوحدو، وديك الطابله هاد lavabo كنت عطيتو للبنيه. شفتوه يعني ما كان عندي فين ندور، عندي هذيك البلاصة، هو الفراكه هذيك هي الجهد اللي كان في الكوزينة فقط، ما عندك فين تحط حوايج لا والو. ايوا اللي ما بغاش يشوف الحق ويميك عليه الله يجعل نتبعو كلبه كحلة كيما هو يكون النوع ديالو. لما اللي ما كلبه كحلة رزقي ورزق وليداتي فقط صافي. وهذا الشيء خوتي راه كان كله كيهبط عليا بالماء، كلشي كان كيهبط عليا بالماء. ها انتم شوفوا، شفتوا؟ ها انتم ها انتم شوفوا، ها انتم شوفوا، غير انتم تعرفوا شنو كاين. واش انا دا ليا فلوسي اللي خدامه طالب معاشو انا وراجلي، واش دا ليا فلوسي فلوس ولادي، وعنده رزقو وعنده الفيرما وعنده الفيلا وعنده. ها انتم شوفوا، ها انتم هادشي كله عاودتو. ها البناي شفتوه، ها انتم. محمد مسكين الله يسهل عليه. هاد البناي قال نمشي نشد، هذا غيدو بوحدو شي مليون وزياده. قال نمشي معاك فين ما مشيتي نمشي معاك نشد. قال لي ديني عند الوكيل، عند الرئيس، ديني عند كل شيء، نمشي نشهد ليك. تقليد على رقبتي هذا الراجل. وبكى عليا الدموع، بكى عليا الدموع، قسما بالله الا بكى. شتي مني كانوا الاصلاحات عندنا في الملاح، كانوا كيريبوا الديور دوك اللي خصهم يتهدوا. هادي راه حتى هادي داخله الاصلاح. هادي راه مني بناو الدار ما بناوش دوك الحيوط الاولين، حيت قلت لكم كان سطاح، هذاك الحيط اللي شفتوه كله ديال السطاح، بناو غير هادو ديال البيت اللي عندي انا كيقطروا. فهمتوا خوتي؟ هادشي اللي كاين. ها نتوما الدعوة بهم الله سبحانه. ها انتم البناي مسكين هنا كيقول لي الله ياخذ الحق، لقى الخيوط وداك الشيء التريسيان وداك الشيء، لقاو الخيوط. هنا كاين حتى التريسيان، كان معايا ايوب، لقاو الخيوط وداك الشيء، داك الشيء. دابا المشكل ملي كنت كنخدم الماكينة كانوا الخيوط كيتفرقعوا في الحيط. دابا نشوف شاداهم ولا لا. شوفوا هادشي كله صبرت ليه على ود باش نستقر انا ووليداتي. صافي نعطيه فلوسو، نعطيها فلوسها. ملي ترزق الله وتشد فلوسها وداك الورث اللي داكشي اللي كان ديالها الاراضي وداكشي، تعطيني فلوسي. هادشي اللي قالت ليا، وهي راه في دار الحق، واللي كلفاتهم ما نسمحش ليهم، غنتبعهم حتى الغدا قدام الله، والله ما نسمح ليهم بالله. لا بنت وخوها ما نسمحش ليهم حتى الغدا قدام الله، غنتبعهم. كلينا السيمه، كلينا الرملة، ما كلينا ما شربنا، تكرفصنا. ايوا الحمد لله والشكر لله، الشيء اللي عطى الله ما عندي ما نقول. راه باقي عندي فيديو اخر ديال الاصلاح حتى هو ان شاء الله نحطو لكم، باقي ديال الجليج وكذا بزاف. ها نتوما، ها انا كنصاوب في الماء، اي باش ما تقولوش كنكذب. ها نتوما عاود installation ديال الضو ديال الماء كاملة. علاش كنمشي نخدم كنخلي ولادي ناعسين، مشيت تفرقع شي حاجة، توقع شي حاجة، ايوا غنعاود نولدهم. ريم جيبيهم كاملين، القراص ديريهم في الشبكة ريم. عندنا الموت صاد اخوتي في الرباط، كان عندي مشكل في التليفون عاد جيتو من تخفيض اخوتي، داكشي ما بقيتش لحت ليكم، وانا اصلا ما نكذبش عليكم معصبة بزاف والله. هادشي كنشوف هادشي كنمرض، هادشي اللي عطا الله. عندنا الموت ديال الصاد في الرباط اخوتي، الله يرحمنا والله يتجاوز علينا والله يحفظنا من عذاب النار. حق الله عندنا الموت. هادشي كيمرضني، كنشوفو كنمرض انا، كنشوف هادشي كنزيد نتعصب، كنشوف التماره اللي ضربت وسيري للسلا جيب الجليج وخلص اللي طلع ليك، وانا بحتاش باب ملاح سدوه، ما بقى ماشي سدوه، داروا لي واحد اللعيبات، يعني الطوموبيل ما تدخلش كروسه ولا الهوندا، داروا لي دوك اللعيبات ديال الحديد ما تدخلش، خاصك تجيب هوندا تحط لك وتشد كروسه تدخل لك للدار، وتشد الدراري يطلعوا لك. عندي الدروج بزاف، دعيتهم الله الواحد وحده، انا بغيتوها تجيهم المرض اللي ما كيداوى، الله يعطيها لهم في الصحة ديالهم في ولادهم، انا بغيتها لهم في صحتهم في ولادهم. 6 المليون اخوتي راه ما ساهلاش، راه ما ساهلاش. غتقولي العبديه دفعتيها، لا، فيما درت دارت ولا ديك الزاكوره كنت كنديرها شحال هادي ولا درت دارت كنمشي نخلص، كنعيط للبناي كيصايب ليا، كل مرة كنصاوب طريف. ما كون كانت عندي 6 المليون نيشان كون راني مشيت شريت بيها، رهنت بيها، خلاها نور الدين اللي معايا كون شريتي خالتي براكه. هانتوما هنا الماء وكلشي عاود. حسبي الله ونعم الوكيل. غندير لكم عرض اخوتي حتى راه طويل بزاف، وعندي لكم فيديو غدا ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله ديال الدار كي ولات، وماشي نبين لكم اختصارات. حسبي الله ونعم الوكيل. كل ما كيدي رزق الدرويش الله يجعل ربي ياخذ فيه الحق. وهاد العشريه من الاخر ديال العيد الكبير، وهاد العلامات اللي واقفين ديال الركراكه، الله يجعل ربي تاخذها لكم من الصحة ديالكم وديال الكبده ديالكم، حيت هذا رزق وليدات، هذا رزق وليداتي. ما كلاو فيه، ما لبسوا فيه، ما فين ما كيقول لي معاذ وريما ماما لا بزاف وداك الشيء، كنقول لهم شوفوا وليدي تلقاو فين تمرحوا، تلقاو فين ديروا، واخا الدار صغيرة الحمد لله وشكروا لله، المهم دويرتك بوحدك. انا راه بقيت واقيلا مركه على الكاميرا، راه باقيين عندي فيديوهات اخوتي ديال الجليج وديال بزاف، باقيين عندي. انا بقيت مضرقه يدي بالكاميرا شفتوا. ودي لا حول، حسبي الله ونعم الوكيل. حق الدرويش عند الله ما كيضيعش، الله ما كيضيع بالله، اقسم بالله. رزقي انا والله ما غنضيع فيه، قسما بالله ما غنضيع فيه. انا قلت لكم 3، الكيدار اللي شد الدار، وموسخه واحد الموسخ من الاخر باش نجي معكم نيشان، حيت هما داخلين في هذا الشيء، حيت هما اللي تقالت ليهم الحاجة ما نسمحش ليكم لا ديتو زهيره فلوسها. قالتها قدامي في السطح، كانت كتنقي مسكينه الزيتون، وقالتها مني كانت عيانه. دابا شوفوا دابا الناس كيسحب لهم غيديو معاهم فلوس وغيديو معاهم رزق. حتى هو دابا وحده كتمشي تعرق الصباح بكري، تعرق ماكلاتها لولادها، وتجي حتى تشد الدار وتشد هادشي وتخرجني من الدار حتى عجباتك الدار باش ما تعطينيش فلوسي. وقلت لي قطعي الفلوس، قال لي قطعي، ما كيتسانيش اخوتي هاد الشهر هذا اللي كيتساني، حيتاش هذه خديجة والناس قالوا لي ما تبقاي، ما شنو هادشي اللي مخرج لي الكتابة ديالاش. درتي فيديو في فيديو. ريم مسكينه كديبانيني. المهم ترى انا هنا جيت عند مول الجليج، انا مول الجليج في سلا من خديت الجليج. دعيتو الله الواحد وحده. راكم شفتوا الجليج ديال الدار كان كله كيتفرقع، حيت هما ما صلحوش الدار مزيان فاش دار، حيت هي مسكينه ما كانتش كتنوض، كانت مكلفة خوها وداك خوها راجل كبير ما كي، وكان هاد الحرامي هذا اللي شد الدار كان حتى هو كاع كيلبقوا صافي. هذا الجليج كوزينه وديال الحمام كنقلب. دابا كنهضر معكم عيني هالكيني مش كيجري لكم اخوتي، وحق الله هادشي كيضرني، كيطلع ليا ال tension هادشي هذا، كنقول مالي انا فلوسي ولا. وكون درت الدار تا خوتي ما غندير بها والو، غنمشي ناكلها في الزنقة ونكذب عليكم. الصراحة هي هادي، انا فلوسي هكا مشات ليا. دعيتو لواحد وحده اللي ما يسهى ولا ينام، لا هو ولا هما، 3 هما، مراة وهو وراجل. دعيتهم الله اللي ما يسهى ولا ينام، الله ياخذ حقي وما غنسكتش على حقي انايا. انا قسما بالله ما نسكت على حقي. راه شفتوا البرد، شفتوني راني دايرة الدرة ودايره كمامه ايامات كورونا. انا كان حدايا الزوج كريم، قلت لي راه غتبان حيه. ها انتم قلت لكم راه الله نكون التعقيم وكل شيء. ايوا باش ما يقولوش لكم راه كذوب ولا شي، راه خطير هادشي اللي ولينا كنشوفو دابا خوتي، والله العظيم هادشي خطير ولا. ريم عطيني اختي ديك ال sachet وجيبي لي كاس الماء، جيبي لي كاس خاوي. عطاني ال sachet، هلكاتني الشقيقه، والله العظيم بالله. جيبي لي كاس اختي. هذا هو الجليج اللي خديت، شوف راه هما اللي شوف الدار دابا. راه درت لكم فيديو قبل وبعد، ها وجدتو للدار. ها شوف، ها باب الدار اللي لصقت ديال الحديد، شفتوها ديك الساعة باقا ما صوبش هذاك الزلم، كيدخل عليا البرد في الشتا. ها السيمه وداك الشيء، امو السيمه اللي كنجيب من عنده في درب سيدي فاتح، والله القسم لا بكى. قال لي حسبي الله، وقال لي واش غيديها معاه، هو قال لي خليك ساكنة بعدا وقول لك ما تخلصيش كرا، خليك ساكنة دوك الوليدات ولا. قال لي حسبي الله ونعم الوكيل. ايوا جا الله. ها اختي، ها قولي هاي تسمع في ذاك الليل، شوف قولي راه مطلق، قولي كيف، قولي راه مطلق الفيديو كيبقى. شتو الباب اللي شريت اخوتي، قولي راه تشديتي في ال live. ها الباب اللي شريت درتو حيد ديال الخشب ودرت هذا. كيدخل عليا البرد ودايره ديك البطانيه، تا صايبت ليها داك الباب الجاج وداك الشيء، راه صايبت ليها داك الجاج، البيبان ديال الجاج ديال. ها انتم الضو، ها انتم الصاله، شفتوها؟ ها الصاله، البيت اللي وريتكم ها هو، درت ليه القبص هنا باقي ما مصبوغ ما والو، حيدت الباب شفتوه؟ ها انتم شفتوه؟ راه كيجينا البرد ودايره غير ديك الدراقه بالبطانيه، كيجينا البرد ديك الساعة باقي ما عندي لا rideau لا والو. شفتوا خوتي الباب ديال البيت اللي كان حيدته. ها نتوما هنا راه قلت لكم درت الدجاج، شفتوا هنا درت الدجاج دوك البيبان باش ما يبقاش يدخل ليا البرد. دا ليا رزقي، ماشي حشومه عليك، ماشي عار عليك، ماشي عيب وعار، ماشي مسلم. هنا راه شو هنا بدلت الضو. شفتوا؟ شفتوا؟ حتى قلت لكم ما كانش الضو. شفتوا؟ ها انتم، ها انتم. لا واقيلا الدراري كانوا ناعسين ما وريتكمش لداخل. شفتوا الحصيرة كانوا الدراري ناعسين. ها انتم الخيط ديال الضو، شوفوا شفتوه في العتبة، شوفوا مسخيت الوالدين وراه مكاريب، راه عنده بنادم شي. هاد الناس هادو اقسم بالله عندهم الناس، عندهم الناس بحال، عندهم الناس بحال قلتي بحال الدبان، موت فرقع ما عندهمش مشكل، عطيهم غير الفلوس. شوف ها انتم شفتوا، ها البوطه ديال الضو اللي صوبت، شفتوا البواطه الضو اللي صوبت. ها هنا ناشره الحوايج الصبين، صوبت بواطه ديال الضو هنايا، وصوبت هذيك اللي شفتو قبيلة راه تاهي صوبتها، تبغوا تشوفوا كلشي. ها انتم الكوزينة، ها انتم راه جوج اللي باقي. شي الجليج ديال الدار بيض كله فرقع، شفتوه الجليج راه كله منفوخ، ملي كتبرك على الجليجه كطلع الاخرى، حيتاش ما مصاوبينش داكشي مزيان. شفتوه؟ ها الجليج اللي شريت انا راه شفتوه البرد والنفانف اخوتي. راه كيبان لكم واحد الشراجم ما عرفت فين هما. ريم شديتي الشراجم قدام اللي كنت درتو حيدت. شوف شحال ديال الخسارة خسرت، ما حسبت عليهم potager الاخر، ما حسبت عليهم داك البانيو اللي كنت خديت ديال الحديد، ما حسبت عليهم الجليج الكحال، ما حسبت عليهم الشراجم اللي درت ديال الخشب، اقسم بالله ما حسبتهم. ما درتيش من الفيديو اللي فيه السقف، وريتهم السقف ديال البيت النعاس. انا نشوف هذا. وقيلا هو هذا. نتوما شوفوا البيت. هذا راه بيت النعاس اللي كنعسو فيه، حاشاكم. شفتوه؟ ها انتم خوتي، ها انتم، هذا بيت النعاس اللي كنعسو فيه. جيب لي شي. شفتوا هنا الحيط كله كيقطر بالماء، راه شقات الحيط. شتو الحيط هذاك الشيء كله كيهبط عليه بيت الناس الماء. ها انتم شوفوا اخوتي، ها انتم شوفوا الشقة، شفتوا؟ ها انتم، ها انتم، هذا ثاني في قلب الدار. ها انتم شوفوا الشقاق، ها انتم شفتوا خوتي، شوفوا الماء، شوفوا ها انتم، ها انتم، ناري كيصون عليا مسكين نجيب. ها انتم شفتوا كيصون عليا الدري مسكين خدام معايا، شفتوا؟ ها انتم شوفوا، ها انتم، ها انتم الشرجم، هاد الشرجم اللي درت في coin حتى هو كان كيدخل الماء. كيصوني عليا الدري مسكين اللي خدام معايا. ها انتم، ها انتم هنا الكوزينة اللي ال coin حتى هو.